وخليني نقول لك حاجه، في كامل المرات اللي كنا نسيو نتصالحوا فيهم ونصلحوا فيهم، كان دائما يجوا ناس يفرقوا بيناتنا. هاي قالت، هاي دارت، هاي دارت، وخلينا احنا بانه كنا ما كناش ناضجات، خلينا الناس تدخل بيناتنا. حتى في اول مرة ضاربنا فيها، وكانت من عند عهوده، كي بدينا احنا كي ال projet تاع الاميراريه، كانت هدى دائما معايا، كان دائما سند، كنا سناب بزاف actifs وكامل. وكانت عندنا واحد الخياطة كنا نخدموا عندها، اللي انا نقولها jamais راح نسمح لك، ودا تشوف في هذه الحصه. كانت في باي وين؟ باينام. باينام، اسمها لطيفه، لا لا نسيت اسمها. المهم انا نهدر، هاد الانسانة كانت تحرش هدى، chaque fois كي تروح عندها تحرشها، تقول لها علاش ما ديريش projet تاعك، وعلاش ما ديريش، علاش كي تعاوني فيها، علاش هادي، علاش هادي. باش تعرفي انه ما نحبش انا في كل اثنين يقول لك ماشي مليح يدخل في بيناتهم ثالث، وحنا خلينا المجال انه ثالث.